سلام الله عليكم الحباب. هذا الجزء الثالث ديال حبيبنا القرع الشيفور. غادي نشوفو في ميناء مارسيليا واحد سميتو مالكوم يلاه هبط من ال bateau. الضابط شاف ال passeport ديالو حتى كيضرب على واحد البنت اللور ناعسه، اعطاه ال passeport ديالها وقال ليها راه مريضه يومين ما نعساش. من بعد ما تاكد من الباسبورات قال ليه تقدر تدخل. تحرك توصل للديوانه، وقف واحد الضابط شك فيه، قال ليه جبد الاوراق ديالك انت وديك البنت وجي معايا للمكتب نتاكدوا منكم. جبد ديال الباسبورات قال ليه راه هما البنت راه مريضه خاصنا نمشيو. قال ليه قلت لك نزل يلاه معايا. دار راسو غيجبدهم ورك على l'accélérateur وعفطوا البوليس تابعينو. في نفس اللحظة القرع جالس مع المحقق تاركوني في واحد الفلوكه في البحر وكيصيدو، حتى تاركوني جا appel من الكوميساريه علمو باللي شي واحد باوضي مرول المدينة. دار لعند القرع قال ليه رولتيها تاني؟ قال ليه بلا ما تبقى تشوف فيا انا جالس حداك دابا. عارفه هو اللي ديما مكبتها. قال ليه انا غادي نمشي للكوميساريه نشوف هاد مسخوط الوالدين شنو داير. في نفس اللحظة في المطار وصل واحد راس طار رجل اعمال فاسد سميتو جونسون جاي يحضر لواحد المؤتمر ديال حماية البيئة. نمشيو دابا عند وزير البيئة، الصحافة كيطرحوا عليه اسئلة في هذا الموضوع، هو كيقول لهم هذا مشروع المستقبل وحنا خدامين عليه دابا. من بعد ما سال معاهم دخل المكتب ديالو، لقى واحد طرد مكتوب عليه سري، قلبو لقى فيه تليفون بدا كيصوني جاوب. كان راس طارو جونسون مراقبة من واحد البناية بالتلسكوب. قال لي انت هو وزير البيئة؟ قال لي شكون معايا؟ قال لي ماشي مهم تعرف شكون، انا هنا مسؤول باش نتفاوض معاك على شركة ايكو كورب باش تسني ليهم على الرخصة اللي دخلوا بها السفينة للميناء. قال لي انا ما عندي علاش غنتفاوض، هذا الموضوع سديتو شحال هادي. جونسون قال لي غادي تغير الراي ديالك ملي تشوف شنو كاين في داك الطرد. قلبو جبد التصويره ديال بنته وبدا كيترعد لا يديروا ليها شي حاجة. جونسون قال لي غادي نعاود نعيط عليك جمي، فكر على خاطرك. في الجهة الاخرى سيدنا القرع جالس في دارو كان كيتفرج في التلفازه، ناض بغى يطفيها، بدا كيحس بشي حاجة غادي توقع، حتى دخل عليه مالكوم من الصالون طوموبيلتو ما فهم والو شكون هو هذا اللي دخل عليه. مشى قلب الطوموبيل لقى مالكوم عرفو وهو اللي كان دبر ليه في هذه المهمة، ولكن كيفاش حتى وقع هذا الشيء؟ نديرو واحد الفلاش باك. القرع كان جاتو هذه المهمة ما بغاش يدخل عليها، اعطاهم السمية ديال مالكوم والنمره ديالو وقال لهم تفاهموا مع هذا راه غادي نفذ لكم هذه المهمة. قالوا لي راه الزعيم ديالنا صيفطنا لعندك انت، وعمر شي واحد طلب منه شي حاجة وقال ليه لا. القرع قال له حسب هذه اول مرة وناض غادي في حاله. ناض شدو قال له عندك 10 ثواني تغير الراي ديالك. دوروه العصابة، القرع ما عطلهم، بدا كيشير في هذا وكيعطي الاخر وقسم الواحد رجله وشد واحد كيخبط فيه مع البيانو حتى نشر كلشي وهز الفيستا ديالو وخرج في حاله. نرجعوا للحاضر. القرع كيفيق في مالكم، قال ليه قلت لك جي عندي دخل من الكراج ماشي تدخل عندي للصالون. قال له راه ماشي لخاطري راني مضروب بقرطاسه. قال له غير صبر راني عيطت للاسعاف غادي يجيو. قال له ما غاديش نقدر نخرج من هاد الطوموبيل راه ملصقين ليا سوار فيه قنبوله. حتى جاو الاسعاف دخلوا المسعفين هزوه خرجوا حطوه في l'ambulance. القرع رجع للطوموبيل كيضرب على البنت اللور. دخل فيقها شكون انت واش كديري هنا؟ ما جاوباتوش. قال لي خرجي من الطوموبيل. قالت لي يستحيل نخرج منها. قال لي مالكم بغيتو تلصقوا مع هاد الطوموبيل؟ قالت لي ها السبب، وراتو الصور اللي في يديها اللي فيه القنبوله. عاد فهم باللي اللي بعد على الطوموبيل غادي يطردق. اخرج شادها بجريه يحبس l'ambulance حتى طردقات وطوعات القرع. ناض رجع للدار ولكن خرج معاه واحد هبط عليه غيبه. من بعد القرع كيفيق كيلقى راسو مجبد فوق واحد ال paillasse وضاربين ليه نفس الصور اللي عند البنت في يديها. ما فهم والو، لبس حوايجو حتى دخل عليه راس طارو جونسون. قال له شفتينا القرعة اش درتي؟ كون في الاول قبلتي بالمهمه كاع ما نوصلوا لهذا الشيء، سمعنا ليك وعطينا المهمة لهذاك اللي اقترحتي علينا وفشل في المهمة ورجعنا لنقطة الصفر والخدمة كاملة وقفات بسببك. القرع قال لهم راني قلت لكم ما قابلش بهذه المهمة. راس طارو جونسون جبد فردي حطو ليه في الراس، قال له عندك 3 ثواني تقبل ولا نصفيها الحياة تمك. مع بدا كيحسب القرع تراجع على القرار ديالو وقال له غادي نقبل بشرط واحد. قال له اما هو؟ قال له نكون بطوموبيلتي في هذه المهمة. ادا هبطو قال له طوموبيلتك اصلا جبناها وبدلنا ليها الزيت وحيدنا منها الاسلحة اللي ما غاديش تحتاجهم وخلينا لك غير الكريك في ال coffre في حالة ما بغيتي تكبتها به. وزاد قال لي بدلنا لك جهاز التتبع بالقمر الاصطناعي بجهاز خاص بينا وراه عاودوا لينا عليك القرع باللي راك واحد الراجل الله يعمر لك البار. سالي المهمة ديالك وانت الله في صاحبي القرع. القرع كاعي ما كراش يقرد حياة امه. تحرك طلع للطوموبيل كيشوف البنت غادي تمشي معاه. قال راس طر من القواعد ديالي ما كيخدم معايا حتى شي واحد. قال له زعما بغينا غير نحمسوك ونشطوك. القرع قال له واش دابا غادي المهمة ولا غادي نشط؟ قال له عندك الصح. اجبد فردي بغى يصفيها ليها. القرع القلب الكبير مع التيتيز. قال له غير خليها وهاد الحباب كون كان شي راس تمسن كون خلاه تيرا فيه. اطلع للطوموبيل وقال لي كيفاش plan هاد السوار اللي في يدي. بدا كيشرح ليه وقال له الا بعدتي على الطوموبيل ديالك ب 25 متر كيشعل الضو. الصفر، وب 50 متر كيشعل الضو الليموني، وب 70 متر كيشعل الضو الاحمر، يعني غادي يطردك داك السوار وغادي يشتك. عطاه التليفون وقال له هذا مبرمج على نمره وحده هي ديالنا، ملي تفوت ال péage الاول عيط ليا. وعطاه الفلوس وقال له تقدر تمشي. تحرك عافطو كاعي وكيخبط في ال volant وقال البياسه ديري الصمته. هي ما تحركاتش، جرها لصقها ليها وسولها شنو هادشي اللي واقع، ما بغاتش تجاوب. نمشيو دابا عند تاركوني اللي في الدار ديال القرع كيحقق في القضيه. ال dépannage هز الطوموبيل ديال مالكوم وغاديين بيها باش يقلبوها. مول ال dépannage دخل من واحد الزنقة بغا يختصر الطريق، براكات واحد طوموبيل هبطوا منها جوج، واحد تيرا في الشيفور صفاها ليه، والثاني مشى للطوموبيل خدا منها ال GPS اللي فيها وتحركوا في حالهم. اما القرع داز ال péage الاول وكيهضر مع القرطاسه، قال لها ما عرفتش من روينه داخله معاهم فيها، قولي لي غير على الاقل شنو واقع. قالت له راني ما عارفه والو. عيط لذاك راس طارو راه وصلنا لل péage الاول، عيط عليه عطاه كود سري دخلوه في جهاز التتبع، طلعت له الوجهة ديالهم هي بودابست وقال له ملي توصل عيط ليا. القرع قال لي اش كاين في هاد بودابست؟ قالت له كاين تما واحد الوليمة فيها غير اللحم المشوي والبيره. فرانا وقال لي واش غنبقاو هكا في حشيه الهضرة ما غادي نوصلوا لحتى حاجة، نرجعوا من الاول. انا القرع فرانك، شنو سميتك انتيا؟ قالت لي اش غادي دير بسميتي، راه في الاخير غيصفيوها لينا. قال لي هاد السكات ديالك هو اللي غادي يخلينا نبقاو لاصقين في هاد الطوموبيل ما نخرجوش منها حتى يصفيوها لينا، راه خاصك تعاودي ليا نقدر نلقى شي حل هاد الشيء اللي في يدينا. ما بغاتش تهضر معاه، اعفط على l'accélérateur وتحرك. قالت له شنو قلتي لي سميتك؟ قال ليها القرع فرانك. قالت له انا فالنتينا. في نفس اللحظة تاركوني وصل ال dépannage لقاو مولاها ودع، حتى كيضرب على كاميرا المراقبة في ال pare-brise. اطلع رجع التسجيلات شاف دوك الجوج اللي صفوها لمول ال dépannage واخداو ال GPS اللي كان في الطوموبيل ديال مالكوم. في الجهة الثانية الوزير جاو عنده المندوبين ديال شركة ايكوكور، قالوا لي كنشكروك حيت عاودتي فكرتي في العرض ديالنا، عمر شي واحد عرضنا عليه شي عرض ورفضوا. عطاوه الاوراق يسنيهم باش السفن تدخل البلاد. قال لهم كيفاش ياك غير سفينة وحده ولاو سفن دابا؟ قالوا لي عوض ما ندخلوا المادة في سفينة وحده صايبنا بالزايد وبغينا ندخلوها في 8 ديال السفن دقه وحده، وحده حاليا راه حاصله في الميناء حتى يتسينوا دوك الاوراق. قال لهم غدا عندي مؤتمر غادي نديهم نراجعهم ونسينيهم، رجعوا لهم غدا غادي تلقاوهم واجدين. قالوا لي حنا جينا باش نديو الاوراق ناضيين. قال لهم حتى انا كان كيسحاب ليا بلي غير سفينة وحده، النهار واحد ما دا ما جاب، غدا جاو المؤتمر تديوهم. قالوا لي حتى هذا كلام وتحركوا في حالهم. عيطوا للقبطان ديال السفينة كان قريب من الميناء، قال لهم راه هادشي خاصو يخرج من السفينة راه المادة بدات كتسرب. قالوا لي صبر غير نهار غدا غادي يتسيناو الاوراق وتدخل الميناء. نرجعوا عند القرع غادي عافتو فالنتينا قالت له راه فيا الجوع. قال لي راه باقا قدامنا واحد 100 كيلومتر على واحد ال village ونشوفوا شي مول الكاسكروطات تما نعميو الجوع. قالت له انا ما باغاش كاسكروطات، باغا اللحم مشوي وشلاضه والفري. قال لي ودي سير اش بغيتي فيه؟ قالت له كيكة ديال الشكلاط. القرع قلب ال volant ودخل مع واحد طريق. قالت له اش كدير؟ قال لي غادي نمشي نشوف واحد السيد وغنمشيو. هاد العصابة طلع ليهم في جهاز التتبع باللي القرع بدل الطريق علموا راس طار. قال لهم صيفطوا ليه شي ربعه يرجعوا للطريق قبل ما يصفوها ليه. القرع وصل الورشة ديال صاحبو اوطو تلاقى به، قال له جي معايا انت والقرطاسه ديالك تغداو معايا راني داير واحد طاجين بالبرقوق. قال له راه ما خصناش نبعدو على الطوموبيل بسبب هاد الصوا. مع شافو قال له هادشي اللي ركبوا لك راه خطير، هذا راه سلاح جديد كيتحكموا فيه بواحد البرنامج وهذا النظام ما يقدر يخترقه حتى واحد، باقي عاد جديد. قال له شوف ليا جمي كي غادي ندير نحيدو. قال له كاين حل واحد هو نلقاو الشريحة اللي زارعين لك في الطوموبيل وديك الساعة نشوفوا الحل. بدا كيقلب في الطوموبيل وفالنتينا قالت له كنصحك ما ديرش هاد الشيء. قال لي الطريق كاملة وانت ساكته ودابا كتنصحيني يا الصفريطه. قالت لي راك ما عارف والو القرع. حتى دخلوا واحد الرباعه زعيمهم واحد اللوين، قال القرع قال لك سيدنا جونسون رجع للطريق ديالي. اوطو قال القرع اش غندير انا دابا؟ قال له كمل التقلب ديالك وخليني مني ليهم. العزوه صيفط واحد راس المسن كيوريه في التقليب، القرع شير فيه طوح حياة امه. الرباعه هزوا الجعبات ودوروا القرع، زادوا لعنده بدا عطي لهذا شير في الاخر باش جاي باش منشور الطايح اكثر من نايض والنايض نايض دايخ. شد واحد ربطو بالفيستا وحيد الكرافه ربط بها واحد اخر، حيد القميجه ربط بها الثالث. القرع تعرى عليهم دبروا فيها الحياة امهم. داز معاهم لل stage الوحش ما كاين غير قرط في العصر طرطق حتى نشر حياة امهم كاملين. شوية خرج واحد طواله شير في القرع خرج من واحد الحيط، ناض كيدخل ليه فحال اللي كيضرب في حيط. الزور ما على شي برامل، القرع بدا كينقز فوق البرامل تلاح شد واحد الرفيع طواله جرو غير بيدو. القرع بانت ليه حفره تجبد فوقها خلاه حتى تهزو بغا يهبط عليه. اخوالي تخشى في الحفرة تقدم معاه وبدا كيدخل ليه اللوجه. حتى دوخو، والزباله شير عليه بها ونشر حياة امو. رجع لطوموبيلتو لقى auto، لقى الشريحه، قال ليه الا حيدناها غادي تطردق. القرع لبس costume جديد وقال ال auto غادي نكمل طريقي حتى نشوف فين غادي يخرج هاد الشيء. وقال لي انا شنو غادي ندير مع هادو اللي نشرتي ليا هنا؟ غيفيقوا غنبان لهم غير انا. قال لي سير هاد النهار دوزو في شي بلاصة اخرى. اما فالنتينا هبطات قالت للقرع انا غادي نعس اللور. ركب على الطوموبيل وتحرك عافط، عيط على راس طارو جونسون، قال له اعطيني التفاصيل على هاد المهمه. قال لي حتى توصل النقطة اللي صيفط لك وتسنى الاتصال ديالي. القرع بقى مكمل طريقه حتى وصل لبودابست، دخل لواحد الحي صناعي وقف كيتسنى الاتصال ديال راس طارو جونسون، حتى كيسمع في واحد téléboutique كيصوني. هبط من الطوموبيل تحرك جاوب راس طارو، بدا كيهضر معاه حتى كيضرب على طوموبيل تركب فيها واحد اخر وزاد. القرع شدها بجريه تابعو، السوار اللي في يدو غادي يطردك، غادي صاروخ دخل لواحد السوق طير لواحد البيكالا وتابع طوموبيلتو كيف يضرب. فالنتينا يلا فاقت كتشوف اللي صايك كتقول ليه شكون انت؟ قال لي انا الشيفور الجديد ديالك. كطل اللور كيبان ليها القرع جاي كيبيضر وبقات كتجر فيه، والقرع دخل لواحد المعمل يختصر الطريق. الناس خدامين ما عرفوا منين تبلاو بالقرع، طلع ليهم فوق الماكن، تهز خرج من واحد السرج، دخل على اللي صايق ليه طوموبيلتو لاحو على برا وتحرك عافط بالطوموبيل لواحد dépôt. عيط على تاركوني عاود ليه شنو وقع معاه. تاركوني قال ليه راه واحد المرسيدس وصلت لبودابست كيقلبوا عليك، ما عرفت شكون هما ولكن وصلتني هاد الاخبار. قال ليه راه شي وحدين لصقوا ليا في يدي واحد السوار فيه قنبلة، الا بعدت على الطوموبيل ديالي بكثر من 70 متر غادي تطردق، شوف معايا شي حل لهاد الشيء. قال ليه اول حاجة خاصنا نعرفهم شكون وفين كاينين. قال ليه خلي الخط دايز وانا غادي نعيط على اللي كنتعامل معاه وانت تتبع المكالمة. عيط على راس طارو كيهضر معاه وتاركوني كيتبع في المكالمة حتى عرفوا الموقع ديالو. القرع خدا الموقع اللي غادي يوصل ليه طرد، تحرك شد الطريق حتى وصل لواحد station ديال l'essence، هبط كيعمر في ال réservoir، وفالنتينا هبطت تجيب شي مشروب حتى القرع كيضرب على ديك المرسيدس اللي قال لي عليها تاركوني واقفة في الطريق. مع رجعات فالنتينا القرع هزها ضربها في الطوموبيل وطلع عفط على الكسيراتو. المرسيدس تبعهم مركه من اللور، القرع السوقان عنده في الدم كيطير. عيط لراس الطارو قال ليه بيناتنا اتفاق، علاش مصيفط ليا وحدين تابعيني؟ قال لي راه ما صيفط لك حتى واحد، باينة عندك اعداء هرب منهم. القرع تسطى، بانوا ليه جوج رموكات غاديين قدامه، بقى كيلعب بال volant حتى هز الطوموبيل غادا على جوج روايد داز من وسط الرموكات، والشيافر بقاو غير كيشوفوا فيه حتى هبط الطوموبيل ودخل مع واحد البيستا. المرسيدس تبعهم من اللور، اخرج واحد من السرجم كيتيري على القرع اللي بانت ليه كاينه حافة قدامه، زاد ورك على الكسيرات حتى قرب ليه دارو خلاهم تلاحوا بالمرسيدس من الجبل طاح طردقات. القرع مشى لواحد الجبل وقف يرتاح، هبط قلب ال coffre يشوف الطرد اللي غادي يوصل، لقى دفتر نماري ديال التليفونات. كعبدا كيفكر شنو بغى منه هاد راس طارو حتى فهم باللي فالنتينا هي الطرد اللي غادي يوصل. اما جونسون كيقلب عليه بجهاز التتبع كيلقى غبر ليه الاثر، عيط على الوزير قال ليه بغيتي تلعب معايا مصيفط مرسيدس فيها رجالك، الا عاودتيها مرة اخرى ما غاديش تعاود تشوف بنتك. قال لي سمعني صوتها، قال لي حتى تسيني على دوك الاوراق اللي عندك، قال لي ما غاديش نسيني عليهم حتى نسمع صوتها، انا عارف شكون انت وإلا وقعت شي حاجة لبنتي غادي نجبدك من تحت الارض. نرجعو عند فالنتينا بدات كتعاود القرع شكون هي، قالت لي انا بنت وزير البيئة وتخطفت من واحد ال boîte، ما عقلتش على راسي حتى فقت في الطوموبيل مع الشيفور اللي مات، وسولته شكون انت؟ قال لي انا غير شيفور كنوصل الحاجة وكناخذ فلوسي وكنمشي في حالي، وقال لي بلي عنده اوامر ما يخدمش التليفون وما يهبطش من الطوموبيل، ولكن انا بقيت كنطلب فيه نعيط على الاب ديالي حتى وافق حطني حدا واحد téléboutique، هبطت كنعيط عليه حتى خرجت واحد الطوموبيل بداو كيتيريو علينا بالقرطاس. رجعت للطوموبيل وتحرك كنقول ليه شنو واقع، قال لي خلفنا الامر ديالهم ملي هبطت نعيط في التليفون، وقال لي عندي واحد صاحبي قرع نمشيو عنده يعاوننا، حتى دخلنا عليك للدار في ديك اللحظة. من بعد تحركوا راجعين مكملين الطريق، راس طارو جونسون طلع ليه في نظام التتبع على قرع عيط عليه قال ليه راه تغير الموقع، سير لهذا الموقع اللي غادي نصيفط لك. النهار التالي الوزير وصل لمؤتمر البيئة وقف عليه تاركوني، قال ليه بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع، قال ليه راني ما مساليش لي، قال ليه الامر راه كيتعلق ببنتك. مشى معاه لواحد المكتب كيتبعوا فيه الموقع ديال المكالمات، هضر مع راس طارو كيلاهي فيه حتى حدو الموقع ديالو. تاركوني عيط على القرع عاود بلي دوك اللي كلفوه بالمهمه راهم باغيين يدخلوا واحد المادة سامة للبلاد، وباغيين الوزير يسني ليهم عليها باش يدخلوها، وكيهدوه ببنته باش يسني ليهم. شوية عيط عليه راس طارو قطع على تاركوني وجاوبو، قال ليه حبس في ديك القنطرة اللي دخلتي معاها. وقف كيبان ليه راس طارو قدامه واقف والجهة الثانية حاصروه رجالو، قال ليه كنشكرك على التوصيل ديالك صيفط البنت. فالنتينا رفضت تسمح في القرع، كتقول لي راه غيصفيوها لي. قال ليها غير سيري انت، انا عارف اش كندير. هبطت مشات عند راس الطار وحيد ليها السوار من يديها وجرها وقال لرجالو صفيوها ليه. بقاو كيتيريو عليه، القرع فط بالطوموبيل نقز القنطرة تلاح الواد. راس الطار وقال لرجالو خليونا نمشيو في حالنا من هنا، راه غادي يموت في ديك الطوموبيل وإلا خرج منها غطرطق. القرع في الطوموبيل عيط على تاركوني، قال لي راه داو البنت وانا حاصل في الواد. قال لي حنا قراب ليك والبنت غادي نتبعوا الموقع ديالها بالتليفون اللي عطيتيها. القرع خرج من الطوموبيل، جبد داك ال sac اللي عنده في ال coffre، عمرو بالاكسجين من الرويضات ديال الطوموبيل حتى طلع للفوق. وصل تاركوني والبوليس خرجوه. في نفس اللحظة راس الطار طلع لواحد ال train هو ورجالو غاديين محركين فالنتينا. عيط الوزير سمعوا صوت بنته، قال لي عندك 15 دقيقة، اتوقع دوك لوراكولا غادي نصفيوها البنت. في الجهة الاخرى القرع صلح الطوموبيل ديالو وتاركوني عطاه الموقع ديال البنت غادا في ال train، ديمارا الطوموبيل وتحرك عاف. اما الوزير مشى عند المندوبين ديال شركة ايكو كورب، شاد لوراق وكيعاود يقرا فيهم باش يعطي الوقت للقرع ينقذ بنته. اللي كان وصل لل train عفط فاتو وطلع لواحد القنطرة، خلاه حتى وصلوا نقص فوقه وهبط لعندهم لتحت، بدا مرونها مع العصابة. فالنتينا تحركات هاربه وراس طار وتابعها والقرع مكبتها مع العصابة حتى صفى الحيط مهم كاملين وتحرك قصد راس طارو. اما قرب ليه السوار شعل بالاحمر، غيزيد خطوة غيطردك. رجع عافط يجيب الطوموبيل وراس طارو فرق العربة والقرع مسطي. وصل للطوموبيل ديمارا وقف، نقص دخل العربة اللي فيها راس طارو وهبط شدو، بدا مرونها مع فيافي حتى حكموا القرع كتفو مع الطوموبيل واخد عليه السوار ديال السوار، حيدو من يدو للسقولي وديمارا الطوموبيل رجعت marche arrière. راس طارو في كراسو، الطوموبيل هبطت من على ال train وبعدات عليها حتى السوار اللي عند راس طارو طردك تشتت. اما الوزير كيسيني في الاوراق حتى جا اتصال من طاركوني، قال ليه راه بنتك كاينه في امان. شد الاوراق اللي سينا قطعهم وقال لهم يستحيل تكمل هاد الصفقة وتحرك في حاله. من بعد البوليس مشاو شدوا الطاقم ديال السفينة اللي كانوا مدخلين ديك المادة، ومن بعد القرع رجع كيصيد هو وتاركوني ومعاهم حب قلبو فالنتينا. وتعلينا يا حبابي نكون وصلنا نهاية الفيلم ديالنا. كنتمنى الملخص يكون عجبكم، ما تنساوش ديروا like و subscribe باش توصلوا بالجديد. تهلاو، بسلامه.